السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء طارق. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة عجينة تنفع لأصناف كتيرة جدا جدا، مش بس بيتزا، لا كمان ينفع نحشيها زي بوريك القطايف، ينفع نعملها محشية تونة، محشية جبن، محشية سبانخ، محشية فراخ، مناقيش. تنفع في كل حاجة حقيقي. عجينة من الآخر، هي عجينة ال10 دقايق دي بعتمدها مهما بجرب عجائن كتير. عجينة ال10 دقايق دايما من كتر ما هي سهلة، خلاص بقى اي وقت عندي دقيق اقوم اعملها. يعني هي ما بتاخدش وقت خالص، ولا بتاخد مجهود. حتى لو في يوم عايزة اعمل عشاء او فطار، ويعني مش لازم نقعد نعجن 2 كيلو دقيق او هكذا، لا يعني ده كان عندي حوالي كيلو الا ربع دقيق. حطيت نص الكمية الاول، هي دي اللي بنسيبها 10 دقايق، نص كمية الدقيق اللي عندنا، وقدهم مية دافية. يعني لو انا عندي 4 كوبايات دقيق، هحط كوبايتين دقيق عليهم كوبايتين مية دافية، عليهم كيس الخميرة. لو عايزة تختبريه قبل ما تحطيه على العجينة اوكي، لو انتي ضمناه وهو جديد حطيه على طول. عليهم معلقة سكر كبيرة لأن السكر بيفعل الخميرة أكتر وبيخليها تشتغل كويس. عليهم معلقة بيكنج باودر. بيكنج باودر بيفرق جدا في هشاشة العجينة بعد السوا، بيفرق قوي، بس معلقة ممسوحة عشان ما تنفش بزيادة. وبس يبقى الدقيق والمية والخميرة والسكر والبيكنج باودر، وبنقلبهم كويس بمضرب. بتكون عجينة سايلة شبه عجينة الكيك او عجينة الكريب، ونغطيها كويس قوي ونسيبها لحد ما تخمر. وكمان لبن باودر. لبن باودر بيفرق جدا في طعم العجينة، بيفرق بجد، غير حتى اللبن الحليب. اللبن الباودر بيفرق في طعم العجينة نفسها. قد ايه 3 معالق او معلقتين كبار بس. وبنسيبها متغطية 10 دقايق في مكان دافي. 10 دقايق بس بنطلع نلاقي البكابيك دي، معناها ان الخميرة اشتغلت. بضيف بقى ايه عليها بعد ما تخمر العجينة السايلة دي؟ بضيف عليها تلت كوباية زيت، وباقي كمية الدقيق اللي معايا اللي هو زي ما اتفقنا النص التاني من الدقيق بضيفه على العجينة والزيت، ورشة ملح عشان بس العجينة يكون ليها طعم. لو حابين تحطوا زعتر بري بيفرق جدا في طعم عجينة البيتزا وريحتها، بس انا ما كانش عندي، لكن زعتر بري بيفرق قوي في البيتزا، انا شخصيا بحبه جدا. بنفرك شوية في العجينة وخلاص وبس، وبنبدأ نقلب بالمعلقة. عايزة تعجني بإيدك اوكي، عندك عجان اوكي. انا عجنت بالعجان اللي هو بيبقى مع مضرب البيض، هو عجان ضعيف شوية، ولكن دي عشان مش كمية كبيرة من العجين، زي ما قلت لكم هي حوالي كيلو الا ربع دقيق. فيعني مجرد ان انا قلبت العجينة مع بعض، مش عجن كتير. حتى لو هتعجنيها بإيدك برضو مش هتاخد منك وقت، مجرد ان انتي تلمي العجينة وبس كده خلصت. شايفين السهولة؟ حشوات بقى، اي حشوات عندك زي ما قلت لك. عايزه تعمليها بيتزا اوكي، عايزه تعمليها تقطعيها مدورات وتعمليها ميني بيتزا اوكي، عايزه تقطعيها مدورات وتقفليها زي البوريك القطايف وتحشيها عصاك، تحشيها فراخ، تحشيها صدق، تحشيها بسطرمه، تحشيها حشوات السمبوسك لو حابه، وتديها كده تشميعه في الفرن وتشيليها في اكياس في الفريزر، هتنفع جدا في رمضان. طلعيها على التحمير، او ان انت تديها كمان دهنة زيت وتدخل تستوي في الفرن. زي ما بقول لكم عجينه ما بتخسرش. ممكن جدا تعملي اللي انا بعمله ده في صواني مدوره صغيره لو عندك ديب فريزر، وتكون جاهزه بس على ان انت تطلعيها وتحطي عليها الحشوات وعلى طول على الفرن. فعلا مش بتخسر ابدا. وزي ما انتم شايفين انا بفردها ازاي في الصينيه، ولا نشابه ولا رخامه ولا بهدله دقيق حواليا ولا اي حاجه. انا هو الطبق بس اللي عجنت فيه اوكي. والمقادير عشان انا عملتها كتير فبحطها كده بالتقريب، ولكن انا بقولك المقادير لو اول مرة تعمليها بالظبط لحد ايه ما تظبط معاكي. وصينية بفرد فيها بقى حسب شكل الصينية اللي عندك. الصواني الألمونيا هي أفضل صواني لتسوية أي معجنات في الفرن. وبعدها البايركس. ما بفضلش التيفال، ما بفضلش الستانلس، لأنه بياخد وقت وممكن يحرق العجينة وهي لسه ما استوتش. لو انتي متعودة عليهم اوكي، انا بتكلم عن نفسي. الألمونيا والبايركس او الألمونيوم يعني والبايركس بحسهم بيوزعوا الحرارة بشكل افضل.
وبس بقى. الصلصة دي انا عملت معاكم في فيديو قبل كده تجهيز لصلصة مخصوصة للبيتزا، ولكن انا زي ما قلت لكم دي حاجة سريعة، عايزة اعملها عشاء سريع. طلعت برطمان الصلصة، وصلصة صدور دي رائعة، افضل من هاينز، افضل من هارفست، افضل من فاين فودز بجد. اولا التركيز بتاعها طعمه طبيعي، يعني مش ما فيهاش مزازة صعبة صعب ان هي تتاكل نية. واي حشوات بقى عندك، بسطرمه، لانشون، بيفي، صدق، جبن حتى بس مشكل جبن، زي ما قلت لك عايزه تلفيها وتقفليها زي السندوتشات او زي العيش الفينو او زي بريك القطايف. نوع الموتزاريلا ده المدينه انا جربته مؤخرا، كويس مش وحش، يعني هو بيسيح ولكن يعني يعني في افضل من كده، ولكن هي ايه يعني بتسيح، هتشوفوا معايا دلوقتي وهي سخنه هي بتسيح، ويعني فيها مطه كده كويس بس. وزيتون بقى، فلفل، الزيتون والفلفل طبعا من افضل الحاجات، يعني الصلصه والزيتون والفلفل دول بيبقوا يعني بالنسبه لي في البيتزا بينقلوها في حته تانية خالص. وكمان لو عندك زعتر بري. لو وصلتي معايا لهنا ما تنسيش تعملي لايك واشتراك في القناه وتتابعي بقيه فيديوهاتي، انا عامله افكار كتيره قوي، عامله روتينات، عامله مواضيع بنتناقش فيها مع بعض كل فتره. يعني ان شاء الله تلاقي القناه متنوعه وفيها افكار كتير جدا تفرق معانا. كمان لو عندك اي افكار حابه نتكلم فيها ما تنسيش تكتبيها لي تحت في الكومنت. بس زي ما انتوا شايفين البيتزا دخلت الفرن على حراره عاليه، مش حراره منخفضه ابدا. المعجنات لو دخلت الفرن على حراره منخفضه هتنشف. تمام. العجينه دي مش بتاخد دايما المعجنات القاسيه زي البيتزا زي بريك القطايف، الحاجات دي لازم تدخل على حراره عاليه لانها بتستوي بسرعه، وعلشان ما تنشفش. مش زي الكيك ان احنا بنحطها على حراره منخفضه لان هي عجينه سايله، لكن العجينه القاسيه دايما لازم نحطها على حراره عاليه. وبس كده. بتاخد قد ايه؟ بتاخد 10 دقايق، ربع ساعة، مش اكتر من كده. مجرد ان لونها من تحت، ملكيش دعوة باللون اللي فوق، اللون اللي فوق ممكن يفضل ابيض عادي، لونها من تحت يكون ذهبي، اللون الذهبي على طول تطلعيها، تسيبيها بس تهدى شوية، لان اي معجنات بتطلع من الفرن تحسيها كانها لسه عجينه، مجرد بس تهدى شويه خلاص تلاقيها مسكت نفسها. وبس كده. نعمل بقى كوبايه شاي ونتعشى عشوه حلوه، وكمان نقطعها بعد ما تبرد ونحطها في علب تنفع للفطار، تنفع للاطفال ياخدوهم معاهم المدارس. زي ما قلت لك لو عملتيها كمان مقفوله فيها جبن او نفس الحشوات دي بس مقفوله، هتفرق قوي مع الاطفال في المدارس، هتسهل عليكي كتير قوي، بدل ما تصحي تعملي سندوتشات على طول هتحطي في اللانش بوكس. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان اعرف ان الفيديو عجبكم. اشوفكم الفيديو الجاي باذن الله. كانت معاكم الاء طارق، في امان الله.